مساء الخير عليكم. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم واحد الشوربة ديال الصبانخ والبطاطا، سهلة واقتصادية وزوينه وصحية بزاف، ما فيهاش شي مقادير. غادي نحتاجو هنايا البطاطا الكمية اللي بغيتو. المهم انا درت هنا واحد نص كيلو ديال البطاطا، عندي هنا واحد ربعه صغيرة 125 غرام ديال les épinards. راه les épinards رخيص، انا راه لقيتو ب20 درهم، شريت ربعه ب5 دراهم وجاني فيها بزاف. اللي بقى لي انا غنديرو شوربه. واحد البصيله صغيرة، عندي هنا شوية ديال الملحة والابزار، واحد المعلقة ديال الزبده، واحد الحبيبة ديال الفرماج ولا morceau ال fromage، ولا الا ما بغيتوش ديروه ما ديروش، ماشي مشكل. الا كانت عندكم la crème fraîche ديروا واحد المعلقه، ما كانش راه غتكتفيو غير بهادشي. وواحد شوية ديال الزيت، انا هنا عندي غناخذ زيت البلدية غير شي شوية باش غادي نشحر فيها هاد الخضر. نبداو على بركة الله. غناخد طاوه، غندير فيها الزبدة، غندير فيها شوية ديال الزيت غير شي شوية. راه الزبدة كتعطيها واحد اللذة زوينة، وهاد الزبدة راه زبدة حيوانية. ندير شوية ديال الابزار والملحه، ندير البطاطا، ندير البصله والصبانخ. هادشي كله راه غادي نشحرو، وغادي من بعد غيطيب غادي نطحنو، غنديرهم فوق العافية. نخليهم يتشحروا، والبطاطا والصبانخ والبصله يتلبسوا بديك شوية ديال الزبدة اللي درت والزيت البلدية غير شي شوية. المهم غير باش يدخل فيهم اللذة ديال الزبدة. راه هادي بالكوكوط كتوجد في 10 دقائق، انا غنطيبها بلا كوكوط، عندي فيها 15 دقيقة 20 دقيقة وها عشان واجد. هانتوما ها الصبانخ منين بداو كيطلقوا الماء ديالهم، ها هو دا. دابا صافي انا غنزيد شوية ديال الماء، غير فين نطيب لي البطاطا والبصله. غادي نزيد الحبة ديال الفرماج، غادي نغطي عليها ونخليها طيب. راه ما دوشي حتى قسمينه ولا ربع ساعة. الشوربة ديالنا هي دي من بعد ما طابت، يعني درتها هنا في الخلاط وطحنتها. دابا غادي نردها تسخن شوية. شوفوا القوام ديالها راه جات غزاله معلكه غير بديك الفرماجه والبطاطا اللي درنا، راه جات غزاله وراها صحية بزاف. دابا غادي نسخنها ونديرها في صحن التقديم. الشوربة اللي شاركت معكم ديال الصبانخ والبطاطا هي دي واجدة، راه جات غزاله معلكه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، تجربوها حتى نتوما، وإلا عجبتكم شجعونا بالاشتراك واللايك. مع السلامة.